بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، مرحبا بكم مرة أخرى معنا. أتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير في أحسن الأحوال، دائما في إطار السلسلة ديالنا ديال الإعلام والتوجيه اللي تنحاول نوجهو مجموعة ديال التلاميذ والطلبة. الآن وصلنا الجزء الرابع من معهد الحسن الثاني للزراعة والبطالة. غادي نهضروا ان شاء الله على الشعبه ديال لا توبوغرافي. قبل ما نهضروا على الشعبه ديال التوبوغرافي، غنوليو نديروا السنه ديالنا اللي قبلنا عليها، اللي هي تنحاولوا نحفزوا التلاميذ اللي هما عندهم مشكل ديال السنه الاولى بكالوريا، خصوصا الامتحان الجهوي. عنده نقطه طايحه ولا ضعيفه شويه، ما ييأسش، فقط يزير راسو ويحاول باش يعوضها. هما امتحانات ديال المراقبه المستمره في انتظار امتحان الوطني. يحاول يجتهد مزيان، وفي نفس الوقت يحسن العلاقة ديالو مع الأساتذة، اللي باش ما فيها باش مثلا يزيدك نقطة ولا جوج إلى غير ذلك. في نفس الوقت الناس اللي عندهم نقاط مزيانة يحاولوا يحسنوها أكثر، والجميع ملزم ومطالب باش يزير راسو. راه دابا دخلت 2021، يعني بقات 4 شهور القراية تقريبا، والظروف صعيبة، ما تقراوش بزاف. الامتحان الوطني على الأبواب. ديما اللي تنولي نقول لكم ونذكركم هي عتبة الانتقاء، هو لوبستاكل ولا الحاجز اللي عندكم خصكم تجاوزوه. فبالتوفيق للجميع، فقط مزيد من الجد والاجتهاد. تحية لكم، ونكملوا الفيديو ديالنا ونكملوا الشعبة ديال الطوبوغرافي اللي في معهد الحسن الثاني للزراعة والبطالة. غنوليو نذكروا اولا شروط الولوج لهذا المعهد. فمعهد الحسن الثاني للزراعة والبطالة تيفتح الابواب ديالو امام التلاميذ المغاربة وايضا الاجانب ما نهضروش عليهم، لان تكون واحد الكوطه، واحد المقاعد محدده حسب اتفاقيات ديال وزارة التعليم العالي مع الدول الصديقة والصديقة. بالنسبة للطلبة المغاربة، يعني بكالوريا علمية بجميع الفروع ديالها، يعني العلوم الرياضية ألف وباء، العلوم التجريبية اس في تي فيزيك، والعلوم الزراعية بالإضافة إلى بكالوريا علوم ولا هندسة كيميائية. هادو هما الشعاب اللي عندهم الحق الولوج إلى معهد الحسن الثاني للزراعة والبطالة، بعد ما تتم دراسة الملف وتتخلص واحد 150 درهم ديال التسجيل غير قابلة للرد، يعني نو غومبورسابل. تتخلصها في الخزينة العامة للمملكة في واحد الحساب. ثم تتكون لا بري سيليكسيون، والناس اللي تيدوزو في لا بري سيليكسيون تيدوزو لي زيبروف ايكري اللي تيكون فيهم مات فيزيك سيونس فرونسي. والناس اللي تيتوفقوا في الاختبارات الكتابية تيدوزو الاختبارات الشفوية. وفي الأخير تيكون النجاح النهائي باش تدخل على واحد المرحلة واحدة أخرى، حتى هي واحد النوع ديال الامتحانات، هي لابيزا، يعني السنة الأولى اللي شفناها في الفيديو الثاني. لابيزا أو السنة التحضيرية للدراسة الفلاحية. ثم اللي نجح فيها تيدوز حسب الاستحقاق باش يختار الشعب باش يدير السنة الثانية التحضيرية، اللي تتوجهو الأقسام بحال شكون تدير لي كلاس بريباراتوار مقسمة هنا في لابيزا، ماشي بحال الآخرين. من بعد تدوز للشعاب اللي كاينين. ما بين الشعاب اللي كاينين والشعاب اللي هما مطلوبين لا توبوغرافي. لا توبوغرافي حتى هي مزيانة وكلشي تيبغيها، لأن عندها آفاق حتى لي جانجينيور ديالها في المغرب قلال، ولا فورماسيون قليلة فيها. فبالنسبة للشروط ديال الولوج في هذا، يعني الشعبة ديال الطوبوغرافية، باش تكون انجينيور ديتا في لا توبوغرافي او لا مهندس دوله في الطوبوغرافية، خصك تكون دوزتي هاد المراحل، دوزتي لابيزا ودوزتي السنة الثانية التحضيرية، وحسب نقطة الاستحقاق يعني ولا كلاسمون بالميريت تدوز الشعبة اللي اختاريتي منها. هاد الشعبة ديال الطوبوغرافي. ايضا كاين واحد الناس وحدين اخرين ولا واحد الطلبة حتى هما عندهم الحق الولوج لهاد الشعبة. شكون هما الناس ديال الاقسام التحضيرية اللي تيدوزوا المباراة الوطنية المشتركة لولوج المدارس العليا المغربية. هادو حتى هما الناس اللي عندهم الكلاسمون تيجيو ديال لا توبوغرافي، تيدخلوا يقراو معكم لا توبوغرافي. كاين ناس وحدين اخرين اللي شكون هما الناس اللي عندهم الدوك وعندهم لي دييتي. هاد الناس اللي عندهم الدوك وعندهم لي دييتي، مثلا في مات ابليكي، مات فيزيك شيمي، هادو حتى هما عندهم الحق الولوج معكم في هاد الولوج لهاد الشعبة. عندهم لاكسي ديريكت البروميير اني ديال في السيكل دانجينيور. كاين واحد الناس وحدين اخرين اللي هما عندهم لاكسي تيدوزو نيشان الدوزيام اني، هما الناس اللي عندهم ديبلوم دانجينيور دابليكاسيون، سواء في لا توبوغرافي ولا عنده في لا جيوماتيك، تيدوزو باش يقراو
تيدوزو عندهم لاكسي نيشان دوزيام اني باش يشدو ديبلوم دانجينيور ديتا. وحتى الناس اللي عندهم ليسونس وايضا تيكونوا لي تكنيسيان سبي... عفوا الناس اللي عندهم تكنيسيان سبيسياليزين او لا تكنيسيان سوبيريور في لا توبوغرافي، حتى هما تيكون عندهم واحد الحظ من هاد الناس، من هاد لا فورماسيون، وتيمكن لهم يكملوا. يعني بصفه عامه هادو هما الناس ولا الطريقه ديال الولوج الى المعهد، الى معهد الحسن الثاني في السيرك ديال مهندس دوله في لا توبوغرافي. دابا غادي نهضروا على هاد الناس ديال لا توبوغرافي. يعني شنو المده اللي تيقراو شنو تيدوزو 3 سنين. هاد 3 سنين تيكونوا فيها مجموعه ديال الدروس النظريه، تيقراو الخرائط الطوبوغرافيه، تيقراو لا توبوغرافي نيميريك، تيقراو السوليد وورك، تيقراو لوتوكاد. يعني تتقرا لانفورماتيك، عاوتاني تتقرا لونغلي تكنيك، تتقرا الديسان اندستريال سي او ديسان ان سيستيم اورديناتور. تتقرا كل ما هو نظري وتطبيقي. وفي نفس الوقت تيكونوا لي تي بي، تيكونوا لي تي دي، تيكونوا لي كور ديريجي، وتيكونوا اختبارات، وتيكون عندك واحد ستاج في التيران. هذا هو لا فورماسيون كيفاش تدوز. يعني تعتمد على المواد العلميه سيو دو لانجينيور. عندك تيكون عندك ماتيماتيك، تقرا لا جيوماتيك، فيزيك، لا ريزيستونس دو ماتيريو. من بعد فاش دير ستاج تيكون عندك لا سوتونس ديالك في الاس 6 ديال الاخرى. تدوز لا سوتونس تتحصل على ديبلوم ديال ان انجينيور ديتا في لا توبوغرافي. فاش تحصل عليه فين تيمكن لك تخدم، شنو هما لي ديبوش اللي عندك. فبالنسبه للعمل مع الدوله اللي هو تيكون تقريبا بواحد الراتب ديال 8800 درهم. هذا هو الراتب اللي محدد الا كنتي في مدينه عاديه، ما كنتيش شي مدينه جبليه او لا في الصحراء. وتيكون عندك راس لي ديبلاسمون ولي زانديمينيتي اللي تكون ديال 100 درهم في الفراكسيون. مثلا كانت عندك واحد السفريه او لا مهمه ديال 10 ايام، 10 ايام عندك تدير 300 درهم في النهار، تكون عندك 3000 درهم. الا فتي 15 اليوم تتكون حاجه واحده اخرى. من بعد غادي ندير واحد الفيديو نشرح هاد لي ديبلاسمون ولي زانديمينيتي، يعني ديال الموظفين بصفه عامه بجميع الرتب ديالهم وجميع التخصصات، وكيفاش دير تحسب. وغادي يحسبوا فقط هنا واحد النظره فاش جينا عليها. بالنسبه اللي غادي يخدم في السيكتور بريفي تتكون حاجه واحده اخرى. تقدر تخدم بقل من 8000 درهم، تقدر تخدم 5000 6000 7000 10000. هو البريفي من بعد تكون فيه الخلاص كثر. تطلع لانك تيكون هو ماشي بحال الدوله. يعني كوما ولات عندك الخبره وليتي كوف، تتنيغوسي مع داك الباترون ديالك ولا تدير شي حاجه بريفي ديالك انت خدام. دابا غادي نهضروا على فين تقدر تخدم. كما قلنا الا كنتي في الدوله يمكن لك تخدم مع جميع الوزارات. وزاره الداخليه تتخدم مع وزاره الاسكان، اللي هي مهمه عندها في الدومين نورمال مبين. ولاش وزاره الداخليه تقدر تخدم في الجامعات، تخدم في العماله الى غير ذلك. وايضا يمكن تخدم مع وزاره التجهيز والنقل، لان مهندس الطوبوغرافي تيخدم في اي بلاصه مع وزاره الفلاحه، لان تلقاو تيخدم في الاراضي الفلاحيه. تيخدم في الاراضي الفلاحيه التقسيم ديالها. مثلا الا كان شي مشروع كبير غادي يتبنى تكون واحد الدراسه طوبوغرافيه اللي تعطي لي بلون ديالو. تعطي النظره الى غير ذلك من المشاريع. يعني جميع الوزارات يمكن له يخدم معاهم، بالاضافه انه يمكن له يكون تيخدم كاستاذ، تيخدم استاذ، يعني تيدير لا فورماسيون. يمكن له يخدم في السيكتور بريفي، مثلا يقدر يخدم مع شركه في الاول اللي هي ما عندهاش علاقه بلا توبوغرافي مباشره، تخدم في التيران. تكون شركه تتخدم ديال التسويق، تتبيع عندها ماتيريال تيخدم في لا توبوغرافي ولا تيخدم في البنيه في المشاريع الكبرى. بحكم انه مهندس وعارف، هو تيخدم اما تيكون شاف ديبارتمون دفونت او لا ديبارتمون تكنيك، تيكون يخدم مع اسيرونس، تيكون يخدم مع لي بنك، وتيمكن له يخدم بيرو ديتيد، تيمكن له يدير بيرو ديالو. يعني افاق لا محدوده. فقط الانسان اللي تنهضر على جميع لي فورماسيون كما بغات تكون لا فورماسيون، كما بغات تكون، سواء انجينيور تكنيسيان ميدسان، فين ما كان تكون في الكوميرس. اللي تيحكم عليها هو انت فاش تكون انت كومبيتون، عندك مجموعه ديال المعارف، وتتفهم في الدومين ديالك مزيان، وتتفهم في لي سو دومين ولي دومين ولا المجالات اللي هي عندها ارتباط بالمهنه ديالك، تتمشي بعيد وتتكون متطور. يعني هادو هما المجالات فين تيمكن له يخدم مهندس توبوغرافي، اللي هي ويمكن له كما قلت لكم يدير البيرو ديالو. والخلاصه هي انها شعبه زوينه وخدامه،
وأيضا يمكن لك تخدم أبار أنك تخدم مع الدولة، أو تخدم مع شركة أو أي حاجة. يمكن لك تكون خدام اون باري، تخدم تدير بريكولات لراسك. بحال واحد المرة جابتها الظروف، كنت نهضر مع واحد التكنيسيان كبير، هو تخرج في الثمانينات، تخرج من المعهد ديال لي توبوغراف. فهو فقط كان خدام موظف مع الدولة في المحافظة العقارية، وكان في الويكاند ولا فاش يكون عنده الوقت، يكونوا مثلا شي ناس عندهم الوارد بغاو يقسموا أرض، بغاو هادي، تيمشي تيضرب معاهم بريكول، تيخدم معاهم ديك الخدمة، تيصور مصروف مزيان وتيرجع بحالاتو. هادو واحد المثال بسيط. يعني آفاق ديال العمل تكون مزيانة، خص تكون انت طموح. فمتمنيت لكم بالتوفيق والنجاح. اللي عنده شي سؤال واحد آخر على هاد لا جيوماتيك ولا توبوغرافي مرحبا به، واللي عول عليها يخدم لها. كما سبق وضعت في لابيزا، راها قاصحة شوية، ولكن يعني ما كاينش شي حاجة سهلة في الحياة. الإنسان تيخدم ديك العام ولا عامين الأولى، فاش دوز السيكل دانجينيور تيكون شوية مرتاح على السنوات التحضيرية. من بعد ما تتخرج تكون دقتي الثمار ديال العمل ديالك، تتكون ارتاحيتي أكثر. فمرة واحدة أخرى تنتمنى لكم التوفيق، وتنتمنى الآباء ديالكم يفرحوا بوليداتهم، يعني لأنهم تيخدموا بزاف، تيخدموا عليهم، تيعطيوهم يعني بنادم ديال آمال على وليداتو. بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا على المتابعة.